السلام عليكم ورحمة الله المتابعين، مرحبا بالجميع. هذا الاخوان واحد السمك كيف تتشوفوا الاخوان، هذا اغري سمك كحل، حوت كحل، الجلدة ديالو كحلة كيف تتشوفوا، ولكن اللحم ديالو ها هو الاخوان، ها هو دابا تيتنقى الخوت. دابا الاخوان تتسلخ ليه الجلدة ديالو، شوفوا اللحم ديالو كيفاش داير. كاينين بعض الناس تيقولوا هذا الحوت راه ما تيتكلش، ولكن هو الاخوان راه تيتكل. ها هو دابا تحيدات ليه الجلدة، الراس ديالو تحيد، والكبده ديالو الخوت، هاد الكبده ديالو ما تتكلش، ما عمرني شفت شي واحد انا كلاها ولا شي حاجة. السلام ورحمة الله. هاد الكبده ديالو الاخوان، الكبده ديالو تبارك الله. شوف الدواره دابا، هي هذه الدواره ياك، هاد الدواره الاخوان ها هي، هاد الدواره هذه دابا الكبده والمصار. ها تبارك الله الاخوان. شو الاخوان على كبده قداش، خليها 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 الطيحان ديالها. غير حطها تما. شوف الطيحان الاخوان، هذا دابا اغري. ها هو دابا الاخوان، ها هو راه تنقى، ها هو راه تنقى. كلشي دابا على هاد الكبده ديال الاخوان، ها هو تقسم على جوج. غادي يمشي دابا طريفات، هو هذا الخوت. ماشي انا لا سان ولا سيدني غير الاخوان. كيفاش تيقطع دابا طريفات صغار، هو غير غير الناس ديال البادية دابا هذا الخوت راه تياكلوه، يعني عزيز عليهم مزيان. تيدوه الناس دابا للسوق، دوك البياعه والشريه دابا تيدوه للسوق وتيبيعوه ليهم بالكيلو، زويون تيتكل. يبيعوا هذا بالكيلو هنا، غادي يبيعوه بالكيلو. غير بعض الناس تيقول لك ما تيتكلش، كاين هو تيتكل الاخوان. هذا اغريا الاخوان، واللي عنده شي فكرة في المشاهدين اللي طلع ليه هذا الفيديو وشافو يفيدنا، يقول لنا تا هو شنو كاين. ربما في المدينة ديالكم نتوما ما تتاكلوش او لا تتاكلوه او لا، راه دابا كل واحد وكيفاش. كاين دابا الحاجة اللي تتكل، كاين اللي يقول لك ما تتكلش، هو راه تتكل الاخوان. عباد يلا الاخوان، فرجه ممتعة، بارطاجيو la vidéo، بارطاجيو الفيديو الاخوان. هما مدابزين عليها. شوفوا معنا الاخوان واحد اللقطة، شوفوا معنا واحد اللقطة، شوفوا ثلاثة مدابزين عليها، سبحان الله العظيم.